السلام عليكم، معكم يونس رويبة. اول فيديو لي اللي غادي يكون على اليوتيوب غيكون على البيولوجي السيلولار. في هذا الفيديو غادي نحاول نشرحوا لي باز على شعبات البيولوجيا. اول حاجه شنو هي السيلول؟ هي l'unité biologique structurelle et fonctionnelle fondamentale de tous les êtres vivants connus. يعني كاع لي زيتر فيفون كيتكونوا من لي سيلول، وهاد لي سيلول كيكونوا كابابل دو سو ريبرودوير دو فاسون اوتونوم، يعني كيكونوا قادرين باش يديروا الريبرودكسيون بواحد الفاسون اوتوماتيك. والسيونس اللي كيتيود هاد لي سيلول الفونكسيون ديالهم والستركتور ديالهم كنسمو بيولوجي سيلولار. كاينين ديال الكاركتير اللي كيكونوا مشتركين كاع عند لي سيلول، وكاين لي كاركتير اللي كيكونوا مختلفين على حسب التيب ديال لي سيلول. لي كاركتير كومان ما بين لي سيلول هما اول حاجه هو الجينوم، لي ريبوزوم، لي سيتوزول اوليالوبلازم والممبران بلازميك. الجينوم شنو هو لانفورماسيون جينيتيك كي كونتيان لانفورماسيون بيرميتون دو كودي لي زوتر كومبوزون. الجينوم هو الادي ان اللي كيكودي الفورماسيون ديال لي بروتيين، والبروتيين هما اللي كيعطونا الكاركتير، بحال مثلا اللون ديال العينين، الشعر، اللون ديال لابو اتسيتيرا. ولي ريبوزوم شنو هما لي ريبوزوم؟ هما لي زورغانيل كي ترادويس لايرين اون بروتيين. لي ريبوزوم هما لي زورغانيل كي ترادويس لايرين اون بروتيين. اول مرحله كيكون عندك ان ا دي ان كيوقع عليه ترانسكريبسيون الايرين، والايرين كيوقع عليه تراديكسيون البروتيين. اللي كاين لورغان اللي كيدير التراديكسيون ديال الايرين هو اللي كنسموه لي ريبوزوم. السيتوزول ولا اليالوبلازم renforme les protéines, les enzymes et les constituent. هو l'espace intercellulaire اللي كيتواجدوا فيه les protéines et les enzymes et les autres organiques. L'empreinte plasmique. L'empreinte plasmique هو l'organe qui isole la cellule de son environnement, agit comme un filtre ou un système de communication avec l'extérieur. هو الممبران بلازميك هو الباريير اللي كي ايزولي لينا السيلول على لونفيرونمون ديالها. اجي كوم ان فيلتر او ان سيستيم دو كومونيكاسيون. ان فيلتر كيفاش؟ ان فيلتر هو اللي كيتحكم لينا في لي زيشونج ما بين الميليو اكستيريور والميليو انتيريور. يعني شنو هما لي موليكول اللي غادي يدخلوا، شنو هما لي موليكول اللي غادي يخرجوا، باش من فاصون. و ان سيستيم دو كومونيكاسيون هو اللي كيتواجدوا فيه واحد لي زورغانيت او لي كومبوزون اللي كيسمحوا للسيلول باش انا نتعرف مع واحد سيلول اخرى. هادشي كامل غنشوفوه ان شاء الله في دي فيديو اخرين. لي سيلول ont également en commun un certain capacité telle que، يعني لي سيلول عندهم واحد لي فونكسيون مشتركين. بحالاش؟ اول حاجه هما لو ريبرودكسيون سيلولار. كاع لي سيلول كيديروا الريبرودكسيون سيلولار باغ دي ديفيزيون دو لا سيلول. ثاني فونكسيون هو الميتابوليزم سيلولار. utilisant de la matière brute pour convertir l'énergie en énergie cellulaire ou l'ATP. يعني كاع لي سيلول كيستخدموا الماتيير بروت باش انهم ينتجوا الATP من واحد الموليكول اخرى، مثلا الجليكوز. ثالث فونكسيون هي la synthèse des protéines par la transcription de l'ADN en ARN, puis par la traduction par les ribosomes de l'ARN en protéines. أول مرحلة من بداية الخلق كما كيقولوا شكون كان أول المخلوقات اللي ظهروا هما اللي كنسموهم البروكاريوت، اللي كيتكونوا من البكتيري ولا لي زاركيا. هاد البروكاريوت وقع عليهم واحد ديفلوبمون اللي عطاونا لي زوكاريوت. هاد لي زوكاريوت فيهم ربعة ديال لي غان، لي بلونت
les protistes, les fongies et les animaux. Les prokaryotes هما les êtres vivants الأولين عندهم تكون عندهم واحد structure simple دي petite taille العكس ديال لي زوكاريوت. لي زوكاريوت كيكون عندهم واحد structure plus complexe واحد la taille plus grande. شنو هما لي بروكاريوت؟ لي بروكاريوت sont des cellules sans noyau يعني ما عندهمش noyau de petite taille, sans organes intracellulaires et leur matériel est constitué d'un unique chromosome circulaire. وعندهم واحد des ADN circulaires mais صغير بزاف اللي كنسموه البلازميد. أول حاجة les prokaryotes sont les cellules sans noyau يعني ما عندهمش واحد ماشي سون نوايو ولكن ما عندهمش واحد فغي نوايو عندهم دوك الكروموزوم ولكن ما عندوش واحد لونفلوب نيكليير اللي كيبروتيجيه دي بوتيت طاي يعني لا طاي ديالهم صغيره بزاف يعني تقدر تكون من 1 حتى ل 8 او ل 10 ميكرومتر يعني ميكروسكوبيك صغيره بزاف. سون اورغانيت انتراسيلولير ما عندهاش لي زورغانيت انتراسيلولير هي عندها جوست لي ريبوزوم لي كروموزوم صافي وشويه ديال لي زونزيم باش دير الميتابوليزم ديالها. ولا دي ان ديالك يكون صغير وعباره عن واحد يونيك كروموزوم يعني واحد غير كروموزوم واحد ما عندهاش بزاف العكس اللي غنشوفوه هاد لي زوكاريوت. En effet, alors que le chromosome se duplique de façon synchronisée avec la division cellulaire يعني هاد الخليه ملي كتبغي دير ديفيزيون الكروموزوم ديالها حتى هو كيدير ديبليكاسيون يعني بالتوازن توازنا مع الديفيزيون سيلولار الكروموزوم حتى هو كيدير ديبليكاسيون. العكس ديال البلازميد كيدير الريبليكاسيون دو فاسون انديبوندون يعني تكون سيلول ما كديرش ديفيزيون ولكن البلازميد يقدر يدير الملتيبليكاسيون عادي. et sont répartis de façon au hasard entre les cellules filles يعني تقدر من واحد سيلول ما يكون عندها البلازميد ملي كدير ديفيزيون تعطيه دو سيلول في ولكن وحده فيهم يقدر يكون ما عندهاش بلازميد. دي بليس certains plasmides ont la capacité de s'intégrer provisoirement au chromosome يعني يكون عندك الكروموزوم بوحديتو والبلازميد بوحديتو ولكن في واحد سيغتان مومون تقدر داك البلازميد انتيغرا في الكروموزوم يعني ولو جينوم واحد. présentant un mécanisme de division simple par bipartition et rapide يعني ما عندهاش واحد الديفيزيون كومبلكس هي فقط كدير الديفيزيون سامبل par bipartition. كيفاش هادشي ان شاء الله غادي نشوفوه في دي فيديو ان شاء الله جايين واحد فاصون رابيد sous des conditions favorables toutes les 20 minutes يعني كاينين دي بكتيري اللي يقدروا يديروا لنا ريبليكاسيون في كل 20 دقيقه يعني واحد الفاصون سريع بزاف العكس ديال لي زوكاريوت اللي كيحتاجوا واحد الوقت كتير. enfin les cellules ne contiennent pas des cytosquelettes ما عندهمش لي سيتوسكوليت ما عندهمش الميتوكوندري ما عندهمش ريتيكوليوم اندوبلازميك ما عندهمش لاباراي دو غولجي با دي فيزيكول يعني بحال لي زوزوم. هادو هما لي بروكاريوت. اجي نشوفو لي سيلول اوكاريوت. Les eucaryotes sont les cellules qui constituent toutes les plantes, les animaux et les champignons وحتى les amibes et les paramycées. هذه un cellule eucaryote. إلا لاحظتوا الفرق ما بينها وما بين لي سيلول البروكاريوت هذه غنلقاوها عندها واحد ستركتور بلو كومبلكس. هاد لي زوكاريوت كاركتيريزي بار لا بريزونس دورغانيت يعني عندهم لي زورغانيت العكس ديال لي بروكاريوت sorte d'organisme intracellulaire. parmi هاد لي زورغانيت كنلقاو واحد لورغانيت اللي هو ضروري بزاف اللي كان هو النوايو. جينا عند لي بروكاريوت ما عندهاش واحد الفغي نوايو ولكن لي زوكاريوت عندها ان فغي نوايو يعني كتلقى لي الجينوم ولا الماتيريال جينيتيك
وداير بها واحد الممبران نيكليير. ستركتور جينيتيك دو سي سيلول هما كيتكونوا من واحد بليزيور بران لينيير، يعني عندهم بزاف لي بران، بزاف لي كروموزوم et par des gènes en mosaïque. كيفاش en mosaïque؟ C'est-à-dire que les zones codons de gènes sont découpées en morceaux qui sont séparés par des zones non codons. هنا كنلقاو واحد لي زون اللي كنسموهم زون كودون ما بيناتهم لي زون نون كودون. هاد الستركتور هادي كنسموها ستركتور en mosaïque. Ils sont souvent de grande taille 8 à 100 micromètres. يعني هنايا غنشوفوا لا طاي ديالها تكون لا طاي ديال لي زوكاريوت تكون كبر من لا طاي ديال لي بروكاريوت. هاد لي زوكاريوت كاركتيريزي بار لا بريزونس ديال الميتوكوندري اللي كيدير لا برودكسيون ديال لينيرجي، بريزونس ديال الريتيكولوم اندوبلازميك ريغور ولا غرانيول اللي كيدير لنا سانتاز ديال لي بروتيين، par la présence ديال الريتيكولوم اندوبلازميك ليس اللي كيدير لنا سانتاز ديال لي ليبيد، لاباراي دي غولجي اللي كيدير لنا سانتاز ديال لي بوليساكاريد اللي هما لي سكر، حتى لي ليزوزوم اللي كيدير لنا ديجيستيون سيلولير، وعندهم حتى واحد لي سيتوسكوليت فورمي دو ميكروفيلامون اي دو ميكروتيبول. هاد لي ميكروفيلامون الميكروتيبول هما اللي كيخليو لنا لي سيلول انها دير لي موفمون.